كثيرا من أنفق ماله ووقته وراء البحث والتنقيب عن الكنوز، وهذا الرزق مكتوب لصاحبه وسيأتيك لو مكتوب لك. وأنبه: لا يجوز التعدي على أملاك الغير ولا التخريب مع مراعاة اختلاف قوانين التنقيب من دولة لأخرى، فسلامتك تهمنا. في العصور القديمة كان الناس يتعاملون بقطع نقدية من الذهب أو الفضة وكذلك النحاس كعملة للبيع والشراء. في هذا الوقت لم تظهر البنوك بالمفهوم الحالي حتى نهاية القرن ال17. حتى هذا التاريخ كان الناس يحفظون أموالهم وجواهرهم في بيوتهم أو في أماكن سرية لا يعلمها أحد إلا هم. وفي هذه العصور كانت الحروب تندلع بين القبائل والبلاد لأتفه الأسباب، فقد كانت تأتي على الأخضر واليابس، وكانت الجيوش المنتصرة إذا دخلت مدينة قتلوا أهلها ونكلوا بالنساء ونهبوا كل ما وجدوا فيها من كنوز ونفائس. فكان الناس يخشون على أنفسهم وأموالهم من السرقة والنهب، فأكثر الناس يدفنون أموالهم في الأرض ويضعون عليها إشارة حتى تبقى كنوزهم في أمان. زيادة على ذلك كان العالم عرضة لأفكار بدائية كافرة، منها أن يدفن مع الأموات ما يحتاجونه من مال للعيش به في العالم الآخر، ووضع الأموال في القبر ليستطيع دفع رسوم المرور إلى العالم الآخر وعالم الخلود. فقبور الملوك في قديم الزمان لا تخلو من الكنوز والنفائس. واليوم بإذن الله تعالى سنتعرف على أشهر إشارات والرموز الدالة على وجود كنز أثري، وسنبدأ أولا بأشهر العلامات المنتشرة بالوطن العربي للحضارات القديمة كالرومان والبيزنط واليهود والأتراك، وإن شاء الله تعالى نخصص مقطع خاص بالدفائن والكنوز الفرعونية. ونبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم. أولا إشارة العين وإشارة اليد من الإشارات التي استخدمها الرومان قديما، والإشارة ترمز إلى إله روماني في معتقدهم أطلقوا عليه الإله النائم، وتم نقش هذه العلامة على الصخور بالقرب من الدفائن والكنوز لحفظها ولعنة لمن يقترب منها. فإذا رأيت إحدى هذه العلامات فاعلم إنك في مكان تكنيزي. كذلك إشارة القدم، وهي من أشهر الإشارات التي تدل على موضع قريب للدفائن، وعادة ترمز لأرض أو وادي منخفض عن مستوى الأرض بنفس اتجاه القدم. ستجد علامة جرم أو تثبيت، وإذا وجدت قدمان منقوشان على صخرة فاحفر أسفل الصخرة تجد الدفين. وقدم الطفل مهمة جدا، فهي إشارة لهدف لا يتعدى بعده عن 5 خطوات. إشارة البومة، وهي رمز للآلهة العذراء الحامية في معتقدهم، وهي إشارة على وجود دفين ثمين لملكة أو أميرة لأنها اختصت بأعمال النساء. وتم وضع هذه الإشارة ظنا من أصحاب الحضارات القديمة إنها تحمي ما وضعوا من دفائن من اللصوص، فكل إشارة وضعت للحماية دليل على وجود شيء ثمين، أي أنت بموقع كنز بكل تأكيد. وإشارة البومة إشارة مرتبطة بوجود الرصد، والرصد يضلل ويصعب الوصول إلى الدفين، ولكنه أيضا دليل على وجود دفين ثمين جدا. إشارة النسر، وهي إشارة مقدسة لدى قادة الجيوش الرومانية وكذلك البيزنطية، وتكون إشارة النسر هامة إذا وجدت في المناطق المرتفعة سواء مرسومة أو منحوتة على الصخر. ودائما النسر ينظر بوجهه إلى مكان الدفين، ولكن إذا وجدت النسر ذو الرأسين فهو ليس بإشارة للكنوز. وجميع إشارات الأرواح متشابهة وهامة كالأسد والنسر والطاووس والتمساح، وأبرزهم الطور، وكلها دالة على أهمية الدفين، ومثلها الدالة على الكنوز الملكية كالتاج والكرسي، فهي إشارات ملكية إن وجدت فأنت أمام مدفن ملكي مهم جدا. إشارة المربط، أغلب الحضارات استخدمته أكتر من وضعوا على دفائنهم هم البيزنط، وهي من أفضل الإشارات وأسهلها حلا،
لأنها ببساطة إشارة لهدف قريب لا يتعدى بعده 3 إلى 5 خطوات كأقصى حد ممكن. المربط وهو جزئين مفتوحين على بعض وبإمكانك أن تدخل حبل بينهما، وجاء الاسم لهذه الإشارة من كونها تشبه مربط الدواب الذي استخدمه البشر لربط دوابهم. وللعلم هذه الإشارة موجودة بكثرة بمصر وخاصة في جبال سوهاج وأسيوط. إشارة الشمس، وهي رمز مقدس لدى الكثير من الحضارات الوثنية، وأكثر من استخدمها هم الرهبان، أي إن وجدت إشارة الشمس فأنت بمكان يحوي قبور رهبان أو كهنة. يحتوي هذا القبر أو القبور على أهم ما يمتلكونه من مخطوطات وكتب وذهب، ولا تخلو دائما من الأموال. ولكن إشارة الشمس أيضا استخدمها اليهود بمكة في فترة من الفترات وقبل الميلاد أثناء الغزو البابلي واكتساحهم للشام ولفلسطين واحتلال القدس وهدم الهيكل. في تلك الفترة عندما أيقن اليهود بالهزيمة وإن القتل ينتظرهم، قام كهنة اليهود بإخفاء ما يمكن إخفاؤه من مخطوطات وكنوز ونفائس بالجبال والأودية بعيدا عن المدينة، وجهزوا لذلك مغارات وسراديب وأخفوا فيها وطمروها، كما حصل بمغارة البحر الميت التي اكتشف بها 11 كهف واستخرج منهم عدة مخطوطات وأصفار لم تكن موجودة من قبل. تلك الفترة أخفوا كما ذكرنا هذه النفائس ورمزوا لها برموز ليست ذات دلالة يهودية، أي ليست نجمة سداسية أو شمعدان كما هو معروف عن إشارات اليهود وأماكن التعبد لديهم، بل ليبعدوا الشبه عن هذه الأماكن رمزوا لها برمز الشمس، ولكنها الشمس اليهودية، فإنها مهمة جدا جدا جدا. علامة الصليب، وهي إشارة دالة على وجود قبر أو معبد قديم، وفي كل الحالات لا أهتم إلا إذا كانت بجانبه جرن وجرن أصغر، فهذه إشارة هامة وثمينة، وهي إشارة دائمة على أماكن تواجد الرهبان قديما. ففي أماكن تواجدهم يوجد مكان خفي يخفى فيه أموالهم والهدايا التي كانت تأتيهم من طالبين الغفران حسب معتقدهم. علامة الذكر أكرمكم الله، وهي علامة الخصوبة والخير والثراء. إن وجدتها فابحث بالقرب منها عن علامة الفرج. إذا وجدته منقوش على صخرة فالدفين تحتها، وإذا كان على كهف فالدفين بداخله. إشارة الأفعى والعقرب، وهي من الإشارات الحامية وسوف أذكر أفضلهم. إشارة أفعى ملتفة على نفسها، الهدف عادة يكون أسفل الصخرة، والهدف غني، ولكن يجب الحذر من التعامل معه عند فتح الباب. كذلك إشارة العقربين المتقابلين، الدفين عادة يكون تحت هذه الصخرة وهي نقطة تثبيت، ولكن عليك الحذر الشديد من التعامل معها، لأن الدفين قد يكون على عمق يتعدى 6 أمتار، وفي أغلب الأحوال يكون مفخخ، فاحترس عند التعامل معه. إشارة الجرن، وما أدراك ما إشارة الجرن، وهو من أكثر الإشارات الصامدة منذ آلاف السنين، ومنها ما يدل على مكان مغارة، ومنها ما يدل على مكان قبر ودفين، ومنها ما يدل على مكان بئر، والكلام فيها يحتاج لوقت طويل حتى نعطيه حقه، ولكن سوف أذكر كمعلومة أي جرن مخروطي لوحده وبدون أي إشارات معه، هنا الجرن يكون دال على بئر مياه. الجرون المثلثة والمربوطة بسيال دليل على دفين ثمين. مجموعة جرون مربوطة بسيالات متشعبة فهذه دائما تدل على الكنوز. الجرن المربع الكبير يدل على غرفة مدفنية لرجل هام، وإذا كان بداخله بصمة يكون المدفن فيه مال مخبأ. الجرون الحلزونية أو اللولبية، وهي من أفضل وأغنى الأجران وتدل على بئر مدفني. كل هذه الإشارات لابد أن تكون عارف بها، لأنها إشارات تستحق العمل عليها، لأنهم مرتبطين بالدفائن والكنوز، وعليك بالكشف عن هذا المكان جيدا. سواء كنت من أهل البحث وكشف الألغاز، فلا بد أن نفهم جيدا إن تحويل القياس إلى خطوة ليس قاعدة ثابتة على كل إشارة نجدها. وسواء كنت من أهل الأسياخ وأجهزة كشف الكنوز،
مع العلم إذا كان فوق الدفين طبقة من الفحم تعدت 40 سنتي فهي تضلل الأسياخ والأجهزة. وسواء كنت من أهل الروحانيات فوضعت لك 3 طرق للكشف بدون الحاجة لشيخ أو خبير تجدونها بالروابط إن شاء الله. الطريقة الأولى: يؤخذ قليل من تراب المكان وتقرأ عليه اسم الله الخبير وسترى مناما ما في المكان من كنوز، والطريقة بالكامل موجودة بالمقطع. الطريقة الثانية وهي الأفضل في الأماكن الواسعة، وهي بتمشية الجريدة وتوقفها على مكان الحفر، ولا تحتاج منك إلا التدريب فقط عليها، والطريقة بالكامل موجودة بالمقطع. الطريقة الثالثة خاصة بالكشف وتحديد عمق الحفر بروحانية سورة ياسين المباركة، وستجدون الطريقة بالكامل بالمقطع. وإن شاء الله تعالى نلتقي بكم على خير بمقطع خاص عن إشارات وعلامات الكنوز الفرعونية. خالص دعواتي وتحياتي، أخوكم وأقلكم علما وأدبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.